مساء الخير ومساء النور، j'espère que راكم ملاح. انا بخير الحمد لله يا رب. راني رايحة l'événement اللي هدرت لكم عليه البارح. Donc faut savoir que c'est ouvert à tout le monde، يعني المتابعين اللي حابين يجوا يشاركوا لنا الافتتاح تاع المحل هذا، مرحبا بكم. La page اللي حطيتها لكم البارح راكم رايحين تلقاو كامل les détails، les informations، notamment la position، voilà. Et هذه هي وهذا هو، نتلاقاو هناك. Tranquila, hay que ver mañana. عليكم j'ai besoin de ماشي de vacances، mais انا حابة نروح dans un endroit بعيد بعيد بعيد، ما كاش réseau، ما كاش connexion، ما كاين والو، كاين غير ولادي وانا dans un endroit هكا وين tout est vert، بالك شوية ما oui parce que سخانه، piscine ولا bassin ولا عفسه هكا، mais en fait ندير une cure وين.